كشفت سلسلة أقمار الاستشعار عن بعد والتي تطوف الغلاف الجوي على مدار الساعة أن أرض الجزائر تخفي كنوز وثروات طائلة لم يصل إليها أحد إلى الآن، منها المجموعة الفريدة من الكنوز الكامنة في بطن جبل الخشنة، حيث مغارة الثروات والدفائن النفيسة. وبحسب مؤشرات توصلت إليها نتائج دراسات وأبحاث جيولوجية حديثة، فإن مخزون هذه المغارة يمكن أن يغير خارطة الجزائر الاقتصادية، حيث أن ما اكتشف إلى اليوم لا يمثل سوى غيض من فيض الكنوز المدفونة في أعماق المغارة. فماذا عن مغارة الكنوز الجزائرية؟ وما هو حجم هذه الكنوز؟ وهل يمكن أن تغير خارطة الاقتصاد في الجزائر حقا؟ تابع للنهاية لمعرفة المزيد من التفاصيل المهمة. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. المكان لغواري بلدة سوق الحد، هنا بمنطقة الثانية التابعة لولاية بومرداس. يظهر في الأفق البعيد مدخل مغارة ذات تشكيل جيولوجي فريد وامتداد جوفي سحيق يتخلله متاهات تتواصل لعدة كيلومترات تحت الأرض ما بين قرى آية حمدوش وقدارة وآية خليفة، وهي منحوتة ببراعة هندسية عجيبة في بطن جبل الخشنة المقابل للشريط الساحلي الجزائري. والمغارة محاطة بمجموعة من الكهوف والخوانق الغامضة ذات الدهاليز العجيبة، ويعود تاريخ اكتشافها إلى العام 1874 للميلاد، والتنقيب داخلها واستغلال ثرواتها بدأ عام 1906 للميلاد إبان الحقبة الاستعمارية، حيث كانت تنقل خاماتها إلى فرنسا ليتم تعدينها هناك. وبرغم محاولات استنزاف كنوزها إلا أن ما أخذ منها لا يتعدى وشل من بحر، حيث ما زالت جل الكنوز كامنة في المتاهات والتجاويف الصخرية داخل المغارة، ولم تعبث بها الأيدي إلى الآن، وذلك بحسب ما أظهرت صور حديثة التقطتها مجموعة الأقمار الصناعية المتخصصة في الاستشعار عن بعد. ومن أهم الكنوز التي تحتفظ بها المغارة نذكر على سبيل المثال لا الحصر معدن المورو أو الكوارتز، الذي تبين أنه ينتشر بكميات اقتصادية معتبرة في أسقف ودهاليز المغارة، ومجموعة المعادن الحرجة التي تتواجد مخلوطة بالحصي والصخور الجدارية المنتشرة داخل المغارة. ولندرة هذه المعادن من جهة، ولأهميتها الاقتصادية في الصناعات العسكرية والمدنية الحديثة من جهة أخرى، صارت الدول الصناعية الكبرى تتصارع عليها، ومنها معادن الهيماتايت والبيريت والميكا شيست والبازلت والريوليت والكاولين. كما اكتشف في أجناب المغارة مخزون هائل من الحجر الجيري وكتل الرخام والجرانيت، إضافة إلى احتياطيات كبيرة من خام الحديد. وتعود النشأة الأولى لكنوز المغارة الجزائرية إلى النشاط البركاني القديم الذي كان سائدا في المنطقة، وكان مركزه فوق قمة جبل الخشنة على ارتفاع يتجاوز 1033 مترا. لقد تسبب هذا النشاط البركاني في تكون مجموعة من القباب التلية، أهمها تلة بوزقزة التي كشفت صور الأقمار الصناعية أنها بمثابة خزان ضخم للموارد المنجمية. وفي تصريح له أشار السيد محمد عرقاب وزير الطاقة والمناجم إلى أن هذه الكنوز المعدنية النادرة هي موضع الأولوية في المخطط الاستراتيجي الجزائري لتنويع مصادر الدخل القومي بعيدا عن ريع النفط والغاز. ويشارك في تنفيذ هذا المخطط المجمع الصناعي المنجمي سونارام، ووكالة المصلحة الجيولوجية الجزائرية، والديوان الوطني للبحث المنجمي، والوكالة الوطنية للأنشطة المنجمية.
وبحسب تقرير اقتصادي حديث، فإن المؤشرات تؤكد أن مغارة الكنوز الجزائرية الكامنة في بطن جبل الخشنة يمكن أن تحقق للجزائر ثروة طائلة، وأن السياق الاستثماري المعتمد حاليا لاستخراج وتعدين هذه الثروة المعدنية هو بمثابة الوقود الذي يدفع قاطرة التنمية المستدامة في الجمهورية الجزائرية الجديدة، ويبني مستقبل أفضل للاقتصاد الجزائري، خاصة أن هذه المعادن مطلوبة في السوق العالمي، وتتنافس الدول الصناعية الكبرى على الاستحواذ عليها، بل والسعي لشرائها بأثمان عالية جدا. يقول السيد فؤاد علوان الخبير الاقتصادي والرئيس التنفيذي لمركز الذكاء الاقتصادي إن الجزائر قررت فعلا الخروج من القبضة النفطية التي ظل ينظر إليها باعتبارها الجناح الاقتصادي المسلح للبلاد، واتجهت نحو خلق مناخ جديد يتماشى مع المناخ الاقتصادي العالمي. وتشير أرقام المعهد الوطني للدراسات الاستراتيجية الشاملة أن التوجه الجزائري نحو الاستثمار الأمثل في هذا الكنز المعدني الهائل يستهدف بالأساس تحقيق الاستدامة والاستقرار في نمو الناتج المحلي الإجمالي بحدود نسبة 6% سنويا، ومن ثم رفع نصيب الفرد بحلول العام 2030 إلى ضعف نصيبه عام 2010 للميلاد، أي ما يعادل 4500 إلى 10,100 دولار أمريكي. إن الكنوز المعدنية النادرة ذات التنوع الكبير والتي تحتفظ بها الآن مغارة جبل الخشنة في أقصى الشمال الجزائري، والتي أثبتت وجودها الأبحاث والدراسات الجيولوجية وكذلك معطيات صور وبيانات الأقمار الصناعية، هي بكل المقاييس الاقتصادية منجم للثراء الهائل والذي يمكن الاعتماد عليه في تحقيق مستوى نمو كبير يضرب عصفورين بحجر: القضاء على آفة التضخم من جهة، ودعم قوة الاقتصاد الجزائري من جهة أخرى. فقط إذا أحسن الجزائريين ترشيد استخراجه وتعدين خاماته فلينجحوا في ذلك. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.